हिफाजत की दुआएं। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन यौमिस्सूअ ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقامة اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقامة फिर से पढ़ें वमिन जारि सूई